السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله موضوعنا عن الجرعة الثالثة للقاح كورونا. طبعا إحنا عارفين إن من حوالي شهرين فايزر وموديرنا ابتدوا يتكلموا عن الحاجة إلى جرعة ثالثة لتعزيز الأجسام المضادة لمقاومة المتحورات الجديدة من كورونا. طبعا هم يقصدوا دلتا ودلتا بلس ولامدا وإبسيلون. كل المتحورات الجديدة دهيت هتحتاج مننا ان احنا نعزز الأجسام المضادة. وواضح ان الأجسام المضادة بعد الجرعة الأولى والجرعة الثانية بتضعف بعد فترة من الوقت. احنا النهاردة فوجئنا ان إسرائيل أعلنت ان رئيس إسرائيل وزوجته بدأوا ياخدوا الجرعة الثالثة من لقاح كورونا فايزر. طبعا إسرائيل هي تقصد بأن هي تبتدي الحملة بتاعتها بأن هي بتعلن للعالم أن هي مشاركة في الأبحاث، وأن هي بتقول والله أنا أساسا عملت الأبحاث بتاعتي ولقيت أن الناس كبار السن اللي فوق سن ال60 واللي مضى عليهم أكتر من 5 شهور من الجرعة التانية من فايزر بحاجة إن احنا ندعم الأجسام المضادة ديت بجرعة ثالثة من اللقاح. طبعا الموضوع ده موضوع سياسي أكتر منه علمي، لأن احنا بنعتمد أكتر على المنشورات العلمية اللي طالعة من منظمة الغذاء والدواء ومنظمة الصحة العالمية. لغاية دلوقتي المنظمتين دول لم تعلن عن موافقتهم على الجرعة الثالثة حتى وقتنا هذا. لكن احنا شايفين بردك ان الامارات العربية، ودي دولة عربية شقيقة اسلامية احنا طبعا فخورين بيها، اعلنت ايضا ان هي ابتدت الجرعة الثالثة من سينوفارم. طبعا الدول بتتفاخر ما بينها وما بين بعضها بالأسبقية في البحث العلمي، وإن هم قدروا يوصلوا لنتائج قبل الدول الأخرى في إن الإنسانية محتاجة لجرعة ثالثة من اللقاح. طبعا إحنا أساسا حتى وقتنا هذا ما بننصحش بالجرعة الثالثة إلا بعد موافقة منظمة الغذاء والدواء ومنظمة الصحة العالمية. لكن وصول بعض الدول للأبحاث العلمية، يعني احنا عرفنا ان في إسرائيل مثلا 56 عضو من اللجنة العلمية لمكافحة كورونا وافقوا على الجرعة الثالثة. عضو واحد فقط هو اللي ما وافقش. طبعا الإمارات كانت سباقة بالجرعة الثالثة من لقاح سينوفارم. احنا بنشجع كل الدول العربية وكل الدول الإسلامية على ان هي تطور من البحث العلمي. احنا لازم نكون من الدول السباقة في البحث العلمي، وما نكتفيش بان احنا ننتظر الدول الغربية وامريكا في ابحاثها. الموضوع ده طبعا ليه بعد سياسي، لكن انا بتكلم عن البعد العلمي. احنا مختبراتنا وابحاثنا لازم تكون متطورة، لان طبعا الحرب على كورونا هيستمر معانا فترة طويلة، مش شهر ولا 2 ولا 6 شهور ولا سنة. لا، لازم نكون عندنا سياسة النفس الطويل، ونشجع على البحث العلمي في مختبراتنا وفي معاملنا، وننشط الحاجة إلى التطور العلمي، ونشجع أبناء شعوبنا إن هم ياخدوا اللقاحات. إحنا شفنا بعض الدول الغربية بتعمل نوع من أنواع التشجيع، يعني مثلا شركة أغذية مثلا تقول والله اللي خد الجرعة الثانية من اللقاح ليه مكافأة كذا وكذا وكذا، أو شركة كمبيوترات تقول والله اللي خد الجرعة الثانية من اللقاح ليه هدية كذا وكذا. طبعا
كل الحاجات دي كلها بتشجع الناس في العالم الغربي على ان هم ياخدوا اللقاحات. طبعا احنا مع الاسف الشديد حتى وقتنا هذا في بعض المتشككين في اللقاحات في بلادنا. طبعا احنا يعني لازم نعمل نوع من انواع التوعية ونوضح لهم اهمية اللقاح. نلاحظ ان هنوصل لمرحلة ان العالم الغربي يبقى عنده لقاحات وعنده نوع من انواع مناعة القطيع، واحنا كدول نامية او دول افريقية مع الاسف الشديد هتظهر عندنا المتحورات الجديدة، وفي نفس الوقت مش هيبقى دلتا وبس او ابسلون وبس او لامدا وبس، لا، هتظهر متحورات جديدة خطرة وممكن تؤدي الى كوارث طبية ووفيات واصابات بالملايين. طبعا احنا بننبه على اهمية تشجيع الناس وتوعيتهم لان هم يتلقحوا بلقاح كورونا. افضل لقاح هو اللقاح المتوفر ليك. يعني احنا مش هنقول سينوفاك او سينوفارم او سبوتنيك او فايزر او موديرنا او جونسون اند جونسون. المتوفر ليك خده في بلدك، هو ده افضل لقاح. طبعا نحب ننبه برضك ان لقاح سينوفارم وسينوفاك ملوش اضرار خطيرة، وفي نفس الوقت هو عبارة عن فيروس ميت بنحقنه في جسم الانسان، تقوم جسم الانسان يطلع اجسام مضادة. الاجسام المضادة دي بتحمي الجسم من فيروس كورونا الحقيقي. كان في بعض الناس تقول هل انا لما اخد اللقاح ابقى معدي؟ لا، انت غير معدي. انت غير معدي لان الفيروس اللي في جسمك ده ميت. لكن لما هيجي لك فيروس كورونا ممكن فيروس كورونا يعديك عدوى خفيفة، ممكن مش محتاج فيها انك انت تخش مستشفى او تؤدي الى فشل تنفسي او انك انت تخش عناية مركزة. الحاجات دي انت مش هتحتاجها. ليه؟ لان هو حتى الان اللقاحات الصينية هي فعالة ضد المتحورات الجديدة وعلى رأسهم دلتا. فاحنا بنحاول بقدر الامكان نوعي شعوبنا لأهمية اللقاح. والنهاردة الفيديو بتاعنا او الحلقة بتاعتنا عشان نوضح ان الامارات واسرائيل ابتدوا يعملوا الجرعة الثالثة، فده معناها ان ابحاثهم ومختبراتهم على مستوى عالي من التقدم. احنا بنشجع بلادنا على ان هي تطور من معاملها، وبنشجع بلادنا على ان هي تحسن من القدرة العلمية بتاعتها عشان نبقى في مصاف الدول. ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا، واشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.